ازاي تعمل صوت الصدى ده؟ وبالهاتف على نود فيديو. بعد ما تضيف مشروع جديد في لايت موشن ضيف الصوت. بعد كده ضيف اي شكل والطول مدته حسب ما تحب. افتح برنامج نود فيديو وضيف مشروع جديد واضغط على علامة الزائد واختار ميديا، وبعد كده اضغط على استخراج الصوت من الفيديو. هتختار الفيديو اللي صدرناه، اضغط على الصوت واختار اوديو افكت وضيف افكت ريفرب وحط نفس الاعدادات اللي ظاهرة. اكتب لي في التعليقات وقول لي حابب شرح ايه في الفيديو الجاي.